عارفين من اكتر الحاجات اللي ممكن تعلمك تقبل الاخرين هي ايه؟ الحمام البابليك، وبالذات بتاع الشغل، لاننا كلنا قاعدين جوه، فمش هينفع تخرج تقول له ايه القرف اللي انت عامله ده، لانك كنت قاعد جنبه برضه. فانت تبقى قاعد جنب واحد في الكابينه اللي جنبه وسامع كل حاجه هو بيعملها، هو سامع كل حاجه انت بتعملها، تخرجوا من الكابينه تبص في عينيه اللي هو صحة وعافية، انتوا واكلين حاجة تقيلة امبارح؟ اصل مش عادتك. انا بس عندي مشكلة مع الناس اللي بتنقل عاداتها في البيت للشغل، اللي بيخشوا الحمام بالموبايل. لان انا في مرة كنت قاعد، فاللي جنبي في الكابينة اللي جنبي، يا جدعان هو الموبايل بالظبط كان مشغل كده دارن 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 دارن. ايه ده يا اسطى؟ انت عامل لها موسيقى تصويريه بتحمسها؟ ايه النيله دي؟ ده غير احاديث الحمام. فانا مره كنت داخل، هم نفس الكامينتين برضه، بس لقيتهم مشغولين، فاللي قاعدين جوه تقريبا كانوا نفس التيم. فده بيقول له ايه يا ابني، هو انتوا خلصتوا التاسكات اللي عليك ولا لا؟ هو التاسكايه دي خلصت، بس في تاسكايه عذرا التاسكايه جديده جايه بس حاسس انها سهله. هم قاعدين عندهم محادثه على الريحه هنا واحنا بنموت بره. في